أزول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي المغاربة، تحياتي وتحية مجددة. معكم خالد أتماني في هذا البرنامج اللي هو كيف نسقط محمد السادس. تحية لكم مجددا على راديو ريبوبليك، على راديو الجمهورية و منبر الأحرار الجمهوريين المغاربة. هو في الحقيقة اسقاط محمد السادس ماشي شي حاجة ليا صعيبة، ماشي شي حاجة ليا مستحيلة، ماشي شي حاجة ليا غير عادية، وانما عادي انك يعني ترفض النظام تاع محمد السادس، وانك تعبر على الافكار ديالك السياسية، وتعبر على الاحتياجات ديالك كمواطن، تعبر على الاحتياجات ديالك كإنسان يعني. وتشوف الشعوب اللي هي متقدمة حضاريا وفكريا واقتصاديا على الشعب ديالنا، وتشوف تاخد كمثال كيفاش انهم كيفكروا، كيفاش انهم كيسيروا البلدان تاعهم والقوانين اللي هي عندهم. انا كنقول باللي المغاربة خاص يبداو يكتبوا في الحيوط، يبداو يقاطعوا الشركات ديال محمد السادس، يبداو انهم العصيان المدني مثلا مدينة على قدها ما تخلصش الضوء، ما تخلصش الماء، هذاك الماء وهذاك الضوء راه ديال الشعب. اصلا الانسان المغربي ما خدام ما ردام، ما كيشوف من هاد الدولة، ما كيشوف من هاد العصابة ولا درهم واحد، ومع ذلك تيخلص الضوء وتيخلص الماء وتيخلص الضرائب. علاش اقولوا لي علاش؟ ولهذا اخوتي اخواتاتي، خاصكم ترفضوا هذا الرجيم، ترفضوا هذا النظام، وتعبروا على الرفض ديالكم بكل حرية. علاقاش اذا اتحدتوا ما يقدرش المخزن يدير والو، المخزن خواف. محمد السادس راه خايف مع راسو، راه خواف، راه كيموت بالخوف، ولكن فاش كيشوف ان الشعب ما قادرش يتحد، وان الشعب كيشريها لبعضياته، فمحمد السادس كيستغل الفرصة، كيقول بلي هذاك سميتو اللي كيقول لك داك التعبير اللي كيقول لك فارق تسود، هو تيفرقكم باش هو يسيطر عليكم. ولهذا اخوتي المغاربة خصكم تشوفوا بعضياتكم كاخوان في الوطن، وكأن كيجمعكم عدو اللي سميتو محمد السادس. لازم نتحدوا من اجل اسقاطه واسقاط العصابة ديالو في الوقت الراهن. هذا هو الاساس. وانا كنقول الكتابة في الحيوط، كتب بالليل في الحيط بيشوف كتا واحد في الظلام، كتبة كبيرة يسقط محمد السادس ويسقط المخزن. الصباح فاش كتشرق الشمس، الناس كيشوفوا هذيك العبارة وهذيك الكتابة. الناس مثلا اللي غاديين في الشارع، الناس اللي غاديين مثلا بالطوموبيلات وهادي الدراري الصغار خارجين من المدرسة كيشوفوا يسقط محمد السادس. يعني حتى كتحيد هذاك الحاجز تاع الخوف. كتب في البلاكات، كتب في السواتر، كتب في المدرسة، كتب في الكوليج، كتب في اي بلاصة يسقط محمد السادس. حلقاش هاد محمد السادس خويا واختي، وخاصة الاطفال وخاصة الشباب، راه هو اللي خرج على الحياة ديالكم، راه هو اللي خرج على المستقبل تاعكم. واصلا اي الشباب المغربي خاصة الطبقة الفقيرة ما عندهم لا مستقبل لا والو. اش من المستقبل عندكم؟ اش من المستقبل اقولوا لي؟ ولهذا هو عايش بخير، معيش العائلة ديالو بخير. هذا محمد السادس والدو شرى ليه طيارة البارح بعلو كتولد، ولات عنده طيارة خاصة، ولات عنده مليارات ديال الدولارات في الحسابات السويسرية. وانت اخويا المروكي يا بوزبال ما عندك والو. علاش؟ حلقاش ما قادرش تهضر على حقك، حلقاش والديك ما علموكش انك تكون حر، وما علموكش انك انسان مواطن لازم تاخذ حقك من بلادك، ماشي انك تمشي تبلحاس وكذا وتساوك الناس باش يدبروا عليك ولا شي لعبه. هذا هو اللي كاين. ولهذا خوتي خواتاتي، حنا كيجمعنا عدو اللي كيهدد الحياة ديالنا حنا الكل، شمال وجنوب وغرب وشرق واي بلاصة. وحنا كشعب مغربي ما عندنا حتى شي عداوة بعضياتنا، فقط العدو هو الذي يقف في وجه التغيير، والذي يقف في وجه الثورة، والذي يريد استمرار هذا النظام الاجرامي ديال المخزن وديال محمد السادس. هذا هو العدو تاعنا. اذا انا خالد عتماني كنقول لكم خوتي خواتاتي، كتبوا في الحيوط، كتبوا في السواتر، كتبوا في البلايك، كتبوا في الا لقيتي حتى شي حاجه اللي هي كيملكها محمد السادس كتب فيها،
ولا سميتو دخلوا هزوا داكشي اللي كاين لقاش داك رزقكم. هذيك اسمه وهذاك مرجان وهذوك الاسواق السلام، هذيك راه منتوجات ديال الشعب، هذاك راه رزق ديال الشعب. لاش انت غادي تبقى تحنسر باش تدبر على 50 درهم ولا 100 درهم باش تدخل تقضى ولا تدخل تشري ما تاكل ولا تشري ما تشرب ولا شي لعبه؟ هذاك راه رزقك، راه خصك، هذاك راه حقك، ما كاين لا رزق لا والو، هذاك حقك، هذاك راه ديالك، خاصك تاخدو. لاش غتخلص لمحمد السادس؟ لاش؟ ودوك الشركات كاع كلهم راه كانت شركات وطنيه، كانت شركات ديال الشعب. هاد محمد السادس بالخوصصه اللي دار بواه والخوصصه اللي دار هو فاش مات هذاك المقبور تاع بواه، راه دا دوك الشركات كلها ديال الشعب، رد الشركات ديالو هو باسمه في الهولدينغ ديالو اللي كيتمتع به هو والعائله ديالو. يسقط محمد السادس. كان معكم كلشي معنا، كلشي معنا يا اخواني اخواتي، كلشي معنا خوتي ولاد الشعب، كلشي يقول يسقط محمد السادس، يسقط محمد السادس. بركة من الدل، بركة من العار، يسقط محمد السادس. هذا عدو الشعب، يسقط محمد السادس. هذا عدو الوطن، يسقط محمد السادس. كلشي كتب في الحيوط، كلشي كتب في الشجر، كلشي كتب في السوادر، كتبوا في البلاي، كتبوا في الطويس، كتبوا في المدرسة، كتبوا في الكوليج، كتبوا في اي بلاصة. يسقط محمد السادس. هذا هو اللي خرج على الشعب، هذا هو اللي خرج على الدراري الصغار وخرج على الشباب وخرج على المراهقين وخرج على كلشي. داكشي باش ما عندكم والو، حازقين فاقرين عايشين في البراك والكريانات، ما عندكم حتى ابسط الحقوق، ما عندكم حتى ابسط الشروط ديال الحياة. وتقول ما عندكم ولا مستقبل، ما عندكم ولا شيء، ضايعين و ما عندكم لا امل، يأس عايش معكم. يسقط محمد السادس. نحن شعب قادر على اسقاط هذا النظام واسقاط هذه العصابة اللي هي جابت لنا الدر العار وعدو ديالنا احنا كشعب وكناس. العدو ديالنا، العدو ديال كل مغربي هو محمد السادس. ايها الشعب المغربي، العدو ديالكم هو محمد السادس. اسقطوه، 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 اسقطوا هذا العدو، اسقطوا هذا العدو، اسقطوه، اسقطوه. يجب ان يسقط. انا محمد السادس باغي نحيدو، باغي نسقطو، لحقاش هذا محمد السادس هو اللي خرج على الحياة ديال كل مغربي. باك معيشو محمد السادس في الفقر. داكشي باش نتايا فقير. ايوا الولد الصغير وايتها الفتاة الصغيرة تولي ما عندك والو. فهمتولا؟ تحياتي. دابا خويا المغربي واختي المغربية، كتشوف ان الوالد تاعك فقير وان الام ديالك مسكينة عايشة في الفقر وانت كذلك باغي تعيش في الفقر وتعيش في الفقر. اش هادشي؟ ماشي حتى قضية فقر وانما قضية على الحرية. الحرية لازم تكون عند الشعب، ولكن الحرية ما يمكنلكش تاخدها مع محمد السادس. لحقاش الحرية شنو كتجيب؟ الحرية كتجيب لك الازدهار وكتجيب لك الاقتصاد وكتجيب لك الشفافية وكتجيب لك الديمقراطية. داكشي باش هو غادي يحارب الحرية، يحاربها باش يفقرك. هذا هو اللي كاين. راه ما يمكنناش نفصلوا الحرية على الفقر وعلى المشاكل الاقتصادية والاجتماعية اللي كيعيشها الوطن ديالنا. ولهذا خويا واختي المغربية، راكم كتشوفوا ان والديكم مكرفسين عاشوا التكرفيس. نقولوا ان والديكم مساكن، والدينا مساكن كانوا اميين وما عارفينش، وغادي نخليو الوضعيه كيما هادي؟ لا لا، نرفضوها. لازم يطيح محمد السادس.